خلينا ندور لنا اللعبة نراجعها. أمانة ما لقيت شيء مناسب. شكي بكنسل حلقة. أنت بعدك عايش؟ على بالي إنك اختفيت للأبد. كما قلت لك مسبقا، أنا أذهب وأعود كما أشاء. زلت الحين شو تبي؟ لماذا تلغي الحلقة؟ دعني أختار لك اللعبة المناسبة. أكيد بتختار لعبة موسيقى. بالطبع، لعبة من شركة سيجا، هي حبي الأول والأخير، سوف تحتل العالم. يلا خل نشوف ذوقك، شو اللعبة اللي بتختارها؟ هذه لعبة من العيار الثقيل، وهي لعبة كواك شوت. شو؟ لعبة كوكب شوت؟ كوكب؟ ما رأيك في أن أرسلك إلى كوكب فليت حتى يقتلك القائد غندال؟ هي ما تضحك. على فكرة اللعبة اللي انت مختارنها اسمها غلط. قلت لك إن اسمها كواك شوت، ابحث عنها في مكتبتك، ولا بد أنها بحوزتك. اوكي، عطي دقائق. ما حصلت اللعبة، شكلها مو موجودة عندي. هل يعقل ذلك؟ لديك مجموعة كبيرة ولا توجد لديك هذه اللعبة. دبر أمرك بسرعة، لن أدع الأمر يمر دون مراجعة هذه اللعبة. اوكي، انا اعرف شخص ممكن يساعدني. اخي شيبها بعد. خير، ايش تبغى؟ انت شو فيك بالضرب ويانا؟ انا بس بسألك عن اللعبة. شو كان اسمها؟ قلت لك كواك شوت أيها الغبي. كواك شوت اسمها. كواك شوت؟ لا تقولي اللعبة مو بعندك. دورت لعبة صراحة ما عندي اياها. انا اعرف وايدين من مجمعين العاب السيجا وعندهم هاللعبة. كونك انت ما عندك اللعبة هاي فضيحة كبيرة. المهم بتجيب لي اياها ولا اشوف حد ثاني؟ زين بشوف الستور عندي. كان جبتها. اوكي. وين الكتيب اللي هو اللعبة؟ كتيب؟ أنا حيدك تجمع أي شيء سواء كان لوس أو كومبليت. الحين تفكر في الكومبليت؟ والله شو نسوي؟ كل ما يجمعنا اللوز قالوا انت لوز مسخرة، وكل ما يبنا كومبليت بس بدون كتيب قالوا لا بعدها ما تعتبر كومبليت. لحظة، انا حتى جبت نسخ كومبليت مع كتيب مع كل شيء، تفلسفوا علي قالوا لي لا نسختك فيها الشخطة وفيها تصدع وفيها الخرابيط هذه. الحين انت مش عمرك اياها، انت تجمع عشان تلعب، ما يهم الكتيبات والبوكسات واللوز والكومبليت وهالخربطان هاي. صح كلامك. المهم يلا انا براجع اللعبة، برايك انت؟ نعم، شو مسنك عدالي انت؟ اللي يكون على بالك انا بس جاي اعطيك اللعبة وخلاص، ابغى اشوف المراجعة وياك. نعم،
كل من هب ودب يدش في مراجعتي. خلاص هات هذا، ما ببيع لك شيء. تعال خلاص ريح استانس وهذا زين. يلا سلم لعبك، ما عليك مضربه. أيها الغبي. ليش تسب؟ ما سبيتك انا، ما قلت شيء. شو شيني في غرفتك؟ مو بني، هذا الراوي اللي يطلع بعض الحلقات، نسيته؟ ايه هذا اللي بدون ملامح، عبالي مختفي من زمان. هذا ينطبق عليك أنت أيضا يا ذو 20 سمكة، أنت اختفيت لمدة طويلة. ها؟ المهم خلكم من هذا، خلوا راجع اللعبة يلا. لعلمك أنا من سيقوم بالمراجعة هذه المرة وليس أنت. نعم؟ إيش معنى أنت؟ أنا من قام باختيار هذه اللعبة، أليس كذلك؟ يحق لي مراجعتها. ايه صح، راجعها أنت، أحسن من هالملل. كواك شوت. صدرت هذه اللعبة في سنة 1991 على جهاز السيجا جينيسيس، وصدرت تحديدا في 19 من ديسمبر في أمريكا، والنسخة اليابانية صدرت بعد النسخة الأمريكية بيوم واحد. النسخة الأوروبية صدرت قبل جميع النسخ، حيث أنها صدرت في بداية ديسمبر. للعلم هذه اللعبة قد صدرت مرة أخرى على جهاز أحدث وهو جهاز سيجا ساترن، ولكن ليست نسخة محسنة بأي شكل، نظرا أنها صدرت على قرص يحتوي على مجموعة من ألعاب سيجا جينيسيس، والنسخة هي نفسها طبق الأصل من سيجا جينيسيس. هذه النسخة للعلم حصرية فقط في اليابان، ولم يتم إصدارها في أمريكا، وهذا غالبا بسبب قلة شعبية جهاز الساترن على خلاف جهاز السيجا جينيسيس. قبل أن ننتقل إلى اللعبة أعزائي المشاهدين، على ذكر كواك شوت، قناة ستيج 1 قامت بمراجعة اللعبة وذكر معلومات مثيرة للاهتمام بخصوصها، يمكنكم الاطلاع عليها في صندوق الوصف أو في شريط المقترحات بالزاوية. دعونا نتحدث عن ألعاب ديزني في التسعينات، وبالتحديد في الجيل الثالث والرابع من عالم الألعاب. كانت ألعاب ديزني تتميز بجمالها وقوتها لدرجة أنها تنافس أقوى الألعاب التي تصدر من قبل الشركات الطرف الأول مثل ماريو وسونيك وغيرها من الشخصيات التي كان لها ظهور في الألعاب فقط قبل حصولها على منتجات مرئية. البعض قد يتساءل: لماذا ألعاب ديزني بالوقت الحالي أصبحت بمستوى تعيس ولا يليق بمستوى ألعاب الجيل الثالث والرابع؟ الجواب ببساطة يا أعزائي المشاهدين، في هذين الجيلين قام بتطوير الألعاب نخبة من المطورين المحترفين، والعديد من الشركات التي لديها القدرة في صنع لعبة ممتازة تناسب جميع الأذواق من الصغير حتى الكبير. كانت الشركات حريصة على استغلال شهرة ديزني في صنع ألعاب جميلة وليس ألعابا تجارية بمستوى تعيس كما نرى اليوم. كانت الشركات حريصة على تقديم لعبة بمستوى رائع بالمقام الأول، بدلا من أن تفكر في الربح فقط دون النظر إلى الانتقادات. وبالفعل نجحت الشركات في تحقيق ذلك بنجاح، ورأينا ألعاب ديزني من العيار الثقيل من تطوير مختلف الشركات الكبيرة. في الجيل الرابع رأينا عددا كبيرا من ألعاب ديزني الممتازة والشيقة، ولكن في الجيل الخامس بدأت ألعاب ديزني تفقد بريقها يوما بعد يوم، إلى أن أصبحت في يومنا الحالي مجرد ألعاب تجارية من تطوير شركات متواضعة. ومن المؤسف جدا أن نرى ألعاب ديزني تصل إلى هذا المستوى من الانحدار. على شركات اليوم أن تأخذ درسا من الشركات الكبيرة التي عرفت المعنى الحقيقي لاستغلال اسم شهير ووضعه في لعبة ممتازة لجعل اللعبة مناسبة لجميع الأذواق. على أي حال، دعنا من تاريخ ألعاب ديزني.
اللعبة التي سنقوم بمراجعتها هي لعبة من العيار الثقيل والتي صدرت في الجيل الرابع. لعبة كواك شوت هي من أفضل ألعاب جهاز السيجا جينيسيس لأنها من تطوير سيجا نفسها. سيجا من الشركات التي حاولت أن تستغل شهرة ديزني بذكاء ونجحت في ذلك. قامت سيجا بتطوير عدة ألعاب مقتبسة من شخصيات ديزني وجميعها بمستوى ممتاز، وقد نلقي نظرة عليها بالمستقبل. المهم لنتحدث عن قصة اللعبة. قصتها بسيطة جدا كعادة ألعاب ديزني، ولا تتوقع قصة عميقة. يقوم دونالد أو بطوط بتصفح أحد الكتب في مكتبة سكروتش مكداك أو المعروف بعم ذهب أثناء غفوته، ويعثر بالصدفة على خريطة قديمة تشير إلى موقع كنز يسمى بكنز الملك جاروزيا، وهو حاكم مملكة البط العظيمة في العصور الوسطى. وهذه الخريطة تشير إلى مواقع أغلى ممتلكات الملك جاروزيا. هذه الممتلكات تمت تخبئتها من قبل الملك جاروزيا نفسه قبل وفاته بفترة وجيزة. يعتقد دونالد أن هذه فرصته الجديدة في الدخول إلى الثراء، فيقوم بأخذ الخريطة سرا ويذهب في رحلة للبحث عن الكنز السري بالتعاون مع أبناء أخيه الثلاثة. أحد أتباع بيت الشرير قام بالتجسس على دونالد واكتشفوا مخططاته وهم يريدون الحصول على الكنز بدلا من دونالد، ويرسل بيت أتباعه من أجل إعاقته في الوصول إلى الكنز قبله. من الواضح أن فكرة اللعبة مقتبسة من إنديانا جونز لكن بهوية ديزني. على أي حال، على دونالد أن يسافر في عدة دول من أجل الحصول على المعلومات وحل الألغاز من أجل الإمساك بطرف الحقيقة التي سترشده إلى مكان الكنز. كما ترون إن القصة بسيطة وليست فيها أي نوع من التعقيد، لكنها تشجعك على لعبها وكأنك تنوي فعلا العيش في أجوائها والمحاولة في العثور على الكنز. في بداية اللعبة عليك أن تقوم باختيار الدول التي عليك التحري بها، وفي كل مرة تكتشف أمرا جديدا سيتم فتح المزيد من الدول التي يجب زيارتها من أجل حل الألغاز. والآن دعونا نتحدث عن نظام اللعب. اللعبة كما ترون لعبة منصات من الجانب المتحرك، حيث أن عليك التقدم وتفادي العوائق وهزيمة الأعداء. على فكرة، ما أعنيه بالهزيمة هنا هو عرقلة الخصم أو تثبيته، فأنت هنا لا تقوم بهزيمة العدو أو القضاء عليه، أنت تطلق عليه بالمسدس الذي فيه طلقات عبارة عن شفاطات للمجاري. مالك تضحك؟ في وايد أسلحة بهالدنيا، مسدس ذو طلقات حقيقية، رمح، سيف، مسدس يطلع الشفاطات. اسكت وإلا قمت بشفطك. على أي حال، دور هذه الطلقات هي إعاقة الأعداء عن الحركة بشكل مؤقت من أجل التقدم بالمراحل. أنت لا تحتاج بالضرورة إلى قتل أو هزيمة الأعداء، ولكن هناك أسلحة فرعية تعطيك المجال في فعل ذلك، وهي أسلحة محدودة الذخيرة، وسوف نتطرق لها بعد قليل. على أي حال، يستطيع دونالد طلق الشفاطات على الأعداء والقفز طبعا والتزحلق على الأرضية، وهذه الخاصية مفيدة في الممرات الضيقة. وأخيرا الجري بسرعة إذا استمريت بالضغط على زر الجري. كما ترون اللعبة لديها تحكم بسيط وفريد. يمكنك فتح حقيبة الأدوات من أجل تبديل السلاح أو حتى تصفح بعض الآثار من أجل حل الألغاز. هناك بعض العناصر والأغراض التي تحصل عليها أثناء مغامرتك. هناك عناصر مثل النقود والتي تزيد من نقاطك الكلية، وهناك عناصر تزيد من عداد طاقتك كالدجاج والبوظة، وهناك أيضا ذخائر بسيطة للأسلحة الفرعية.
وأحد الأسلحة الفرعية هي حبات الذرة التي تطلقها على نطاق واسع وتقضي على الأعداء. ذرة؟ انتوا تمسخرون؟ حديث بحب الذرة؟ ايش يتكلمني انا اللي مسوي اللعبة؟ اخرس وإلا حولتك إلى فشار. هناك عناصر وأغراض قوية قد تجدها في المناطق الصعبة ببعض المراحل. إذا كنت ماهرا بما فيه الكفاية فسوف تكافأ على مهارتك وجرأتك. أما إذا كنت عديم الثقة في نفسك ولا ترغب في المخاطرة بخسارة أحد الحيوات فلك أن تستمر في التقدم من إرادة نفسك. على كل حال، من العناصر المثيرة للاهتمام هي الفلفل الحار التي تجعل دونالد يثور ويدمر كل شيء في طريقه ويركض بسرعة كبيرة. أصبح سونيك على غفلة، انظروا إلى حركة يديه. أصبح مثل الستاند الخاص بجوتارو من جوجو. المهم، بعد أن تجمع 5 حبات من الفلفل فسوف يثور دونالد، وهناك عداد الحرارة الخاصة بهذا الغرض فقط. عموما، عندما تصل إلى نهاية المرحلة تحصل على غرض أو تلميحة تساعدك في إنهاء المراحل القادمة، وتفتح بعد ذلك الدول الأخرى التي عليك زيارتها. كما أن دونالد يضع علم الهبوط في نهاية كل مرحلة في حالة إذا احتجت للعودة إلى هذه المرحلة من أجل حل بقية لغزها الناقص. فيما يتعلق بالأعداء، فأغلب الأعداء هم أتباع بت الذين يقفون في طريقك، وقد تجد أعداء بتصاميم غريبة مثل نبتة الصبار والسلحفاة التي ترتدي قفازات ملاكمة وببغاءات طائرة وغيرهم. كما أن هناك رؤساء ستصادفهم في نهاية كل مرحلة عندما تقوم باستكشافها بشكل كامل، فتأكد من إنهاء المراحل بشكل كامل. هناك مراحل قد لا تتمكن من إكمالها لأنك ستحتاج للعودة إليها لاحقا، مما يعطي عنصر الاستكشاف في اللعبة. دعونا الآن نتحدث عن الرسوم. رسوم اللعبة جميلة بالنسبة لجهاز السيجا جينيسيس. لاحظوا حركة دونالد أثناء المشي، حيث تشعرك أنها فعلا مشية بطة، وحتى في طريقة قفزه. اللعبة تستخدم رسومات جيدة. هي لم تستغل قدرات الجهاز بشكل كامل، لكنها رسوم رائعة. أما بالنسبة للألحان والموسيقى فألحان اللعبة في غاية الجمال والروعة، وكل لحن في هذه اللعبة يعلق بالذكرى. وسأريكم بعض المقتطفات من ألحان اللعبة. أما بالنسبة للصوتيات فاللعبة تستخدم مؤثرات صوتية رائعة، سواء في القفز أو حتى في الإطلاق وإلى آخره. كل شيء في هذه اللعبة جميل. اللعبة بالصراحة وأنا ألعبها ثاني مراجعة وايد حلوة. ألا مخبرك بذلك؟ أنا عشان شي أنا أقول الكل عند اللعبة إلا أنت.
والآن بما أننا ذكرنا جميع العناصر الأساسية، سوف نذكر كيفية طريقة سيركم في هذه اللعبة من بدايتها حتى نهايتها. للعلم هذه اللعبة ليست طويلة، في حالة إذا كنت تعرف جميع ألغازها ويمكنك إنهاؤها في أقل من ساعة، كما أن ألغازها ليست بهذا التعقيد. والآن سوف نشرح لكم كيفية تقدمكم فيها. في بداية اللعبة عليكم البدء في مرحلة داكبرغ أو مدينة البط. هذه أول مراحل اللعبة وهي ليست بهذه الصعوبة. عندما تصلون إلى نهايتها يحدثكم مستكشف عجوز ويتضح أنكم أنهيتم نصفها، وعليكم العودة إليها لاحقا عند الحصول على تحديث لمسدس الشفاط. بعد ذلك عليكم السفر إلى المكسيك. عندما تصلون إلى نهايتها تظهر سيدة اسمها سويت سينيوريتا وتخبر دونالد أن المستكشفين من مدينة البط قد حصلوا على مفتاح الهرم الذي ينوي دخوله. على دونالد بعد ذلك العودة إلى داكبرغ أو مدينة البط والحصول على المفتاح من قبل المستكشف العجوز والعودة مجددا إلى المكسيك. وبعد ذلك يمكنك فتح الهرم بالمفتاح عن طريق فتح حقيبة الأدوات قرب الباب واختيار مفتاح البطل. سوف تدخلون بعد ذلك الهرم. مرحلة الهرم بتصميم جميل وهي ليست بهذه الصعوبة، ولكن عليك الحذر من قوالب الطوب الخضراء الطائرة. عليك أن تطلق عليها شفاطا من أجل إعاقتها عن الحركة والصعود فوقها من أجل التقدم، كما أن هناك أعداء يرتدون ملابس فرعونية ويرمون عليك الشعلة النارية. على أي حال عندما تصلون إلى نهايتها ستجدون جوفي، أو كما هو معروف بالنسخة العربية بندق. سوف يتحدث إليك ويعطيك مسدسا محدثا وأفضل من مسدسك الحالي تطلق عن طريقه الشفاطات الحمراء بدلا من الصفراء. لحظة، ماذا هناك؟ جوفي شو اللي دخله داخل الهرم من البداية؟ ما يبالي الذكاء، يمكن كان يستكشفه. مو هي المشكلة، من اللي حابسه داخل الهرم لأنه كان مكفوف من البداية. دعكم منه أيها المشاهدون ولنتابع. فائدة الشفاطات الحمراء هي الالتصاق بالجدار لفترة من الوقت حتى يقف دونالد عليها والصعود إلى الأماكن العالية التي لا يستطيع الوصول إليها بالقفزة المعتادة. عليك بعد ذلك أن تعود أدراجك إلى خارج الهرم وتستدعي الطائرة وتعود مجددا إلى داكبرغ. عليك صعود الجدار الموجود في نصف المرحلة واجتياز النصف الثاني. ستواجه أعداء مثل مكبرات الصوت والسلاحف الملاكمة. بعد ذلك ستصل إلى منطقة التي فيها أعمدة الكهرباء والتي تقوم فيها بالتزحلق على أسلاكها حتى تصل إلى النهاية وتقابل دكتور جايرو. سيعطيك جايرو أو عبقرينو بالنسخة العربية سلاحا جديدا وهو عبارة عن فقاعات مذيبة. بعد ذلك عد أدراجك إلى أن تصل إلى عالم الهبوط وغادر مدينة داكبرغ إلى الأبد ولن تحتاج لأن تعود إليها. عليك بعد ذلك السفر إلى ترانسلفانيا. هالاسم مألوف يا أخي. حلف أنت بس. أعرف عما تتحدث، لا تقاطع. إذا لعبتم سلسلة كاسلفانيا فستعرفون ما هي هذه المنطقة. سوف تبدأ المرحلة في الغابة الموحشة وتواجه أعداء من الخفافيش إلى أن تصل إلى بوابة القصر وتضع علم الهبوط أمام البوابة. عليك دخول البوابة بعد ذلك، وبعدها ستصادف جدارا يقف في طريقك. يظهر شبح ويخبرك أنك ستحتاج إلى أداة خاصة من أجل تدمير هذا الجدار، وسيخبرك أن دراكولا مالك هذا القصر بحوزته الخريطة الحقيقية للكنز وأنه لن يسلمها لك بسهولة.
هنا يأتي دور سلاح الفقاعات المذيبة، حيث يمكنك تذويب بعض الجدران بألوان فاتحة، ويمكنك أيضا تذويب بعض البراميل التي تحتوي على الأغراض المساعدة. شق طريقك في قصر دراكولا، وحاول أن تتفادى العوائق والأفخاخ، ويجب عليك حل بعض الألغاز البسيطة. هي ليست بهذه الصعوبة إذا كنت قوي الملاحظة، والألغاز بشكل عام سهلة. بعد ذلك ستصل إلى أول رؤساء اللعبة، وهو دراكولا، وهو الآخر ليس بهذه الصعوبة، وستعرف خطته بسرعة، وعندما تقوم بهزيمته ستحصل على الخريطة الحقيقية. بعد ذلك ستغادر القصر تلقائيا وتعود إلى عالم الهبوط. غادر المكان بعد ذلك، وستلاحظ أنك تستطيع زيارة دول أكثر. اذهب إلى الهند، أو كما هو مكتوب مهراجة، وستلعب النصف الأول من المرحلة، حيث ستواجه أعداء يرتدون ملابس هندية. عليك أن تشق طريقك إلى نهاية النصف الأول من المرحلة حتى تصل إلى قصر مهراجة، وتضع علم الهبوط أمام القصر. عندما تدخل القصر سيخبرك المهراجة أن عليك هزيمة النمر الموجود في حديقة القصر. بعد ذلك استمر في تقدمك، وستدخل القسم الثاني من المرحلة. في هذا القسم من المرحلة ستواجه بعض التحدي، لأنها مرحلة متاهية، وعليك العثور على الباب الصحيح من أجل التقدم. عدا ذلك ستستمر في الدوران في نفس النقطة، وتستغرق وقتا في إنهاء المرحلة. ولهذا أنصحك أن تركز على الذاكرة حتى تحفظ الأبواب الصحيحة. عندما تدخل جميع الأبواب الصحيحة ستواجه النمر. من الواضح أنه النمر شيرخان من موكلي. العب جيدا أيها الأبلة. ترى يطلق عليه ما يصير فيه شيء. اطلق على راسه يا الخبلة. الكلام هسه من فعل. بقيت لديك تفاحة واحدة، إذا خسرت فستدفع الثمن. اوكي بركز. اخيرا. ما بغيت، لو انا لعبت كنت بغلبها بسهولة. المهم عليك أن تستهدف رأسه، ومع مرور الوقت ستنجح في إصابته. عندما تقوم بهزيمته ستحصل على المكافأة، وهي جوهرة دمعة أبو الهول، وستكون بذلك قد أنهيت المرحلة. عليك مغادرة الهند والتوجه كما خمن أعزائي المشاهدين إلى مصر. ستدخل في النصف الأول من المرحلة، حيث ستواجه أتباع بت وبعضا من الأعداء العشوائيين الآخرين. مسألة وقت وتصل إلى باب الهرم الذي يجب عليك فتحه عن طريق دمعة أبي الهول، وثم بعد ذلك تدخل الهرم وتصل إلى النصف الثاني من المرحلة. ستواجه بعض التحدي في مرحلة الهرم، لأنها أصعب قليلا من المراحل المسبقة، حيث عليك الحذر من هذه الرماح، بالإضافة إلى النيران التي تدور حول نفسها. علاوة أنك ستقفز بكثرة على المنصات، ويجب أن تكون حذرا، لأن خطأ بسيط قد يجعلك تخسر أحد الحيوات. بالنسبة للأعداء فهم ليسوا بهذه الصعوبة، نظرا أن صعوبة المرحلة تكمن في الأفخاخ والمنصات. هنا عليك الهرب من كرة النار الضخمة حتى تصل إلى الرئيس. بالنسبة للرئيس فأنت لا تواجه فعليا رئيس المرحلة، وإنما هو عبارة عن لغز عليك حله بسرعة قبل أن يسحقك سقف الغرفة. عليك الضغط على الترتيب الصحيح على البلاطات التي تشير إلى الرموز. يجب عليك فتح المدونة وتعرف الترتيب الصحيح للرموز. اوف، صار بطة مهروسة. كل هذا بسبب هذا اللاعب الفاشل. ترى وقفت على البلاطات ما صار شيء. يجب عليك القفز عليها حتى يتم تفعيلها.
ألا يمكنك أن تستنتج شيئا من تلقاء نفسك؟ اوكي بجرب مرة ثانية. بعد أن تختار الترتيب الصحيح سيتم إخلاء سبيلك حتى تحصل على صولجان راء. بعد ذلك ستستقل عربة على السكة الحديدية والتي ستنقلك إلى خارج الهرم مباشرة، وهنا يجب عليك الانتباه حتى لا تسقط في الهاوية. بعد ذلك ستخرج من الهرم وعليك مغادرة مصر والتوجه إلى القطب الجنوبي. ستدخل النصف الأول من المرحلة وعليك الحذر من الببغاوات الطائرة وكذلك البطاريق الصغيرة المزعجة. مسألة وقت وتصل إلى نصفها وتضع علم الهبوط. عليك استخدام الصولجان في تكسير هذه القطعة الجليدية والحصول على مفتاح الفايكنج. غادر المكان بعد ذلك وعليك التوجه إلى سفينة الفايكنج. هذه المرحلة تحتوي على تحد بسيط وعليك الحذر من جنود فايكنج بالإضافة إلى أتباع بيت. وتحتوي المرحلة على عدد لا بأس به من المنصات، وهي ليست بصعوبة مرحلة الهرم في مصر. بعد أن تصل إلى منتصفها ستجد جنديا حزينا وسيخبرك أن السفينة قد تم غزوها من قبل أشباح، ويطلب منك تخليص السفينة وبالمقابل سيعطيك المذكرة التي ترشد إلى مكان الكنز مباشرة. عليك استخدام مفتاح الفايكنج لدخول السفينة. لحظة الحين هذا شكله شكل مفتاح. شو المشكلة؟ انت شوف فتحة الباب كيف، شوف شكل مفتاح، ما يحتاج اتكلم. نعم، لا حاجة لك بالكلام، اخرس وتابع اللعب. عندما تدخل السفينة ستكون قد دخلت النصف الثاني منها. في داخل السفينة عليك العثور على الباب المخفي الذي يرشدك إلى زعيم المرحلة. ستحتاج إلى أن تأخذ جولة في السفينة حتى تعثر على الباب السري. بعد أن تعثر عليه ستواجه رئيس الهيكل العظمي، وهو ليس بهذه السهولة إلا إذا عرفت خطته. ستستغرق بعض الوقت في هزيمته. بعد أن تقضي عليه ستكون قد خلصت السفينة. عندما تخرج منها سيفاجئك الرجل بأنه لا يملك المدونة وأن الأمر مجرد استغلال. يعني دشين السفينة على الفاضي. لا على المتروس. سيخبرك الرجل أنه سمع أن المدونة موجودة في القطب الجنوبي تحت الجليد، وسيعطيك بالمقابل تحديثا جديدا لمسدس الشفاط، حيث سيعطيك شفاطا باللون الأخضر والذي يستمر بالتعلق لفترة أطول. بعد ذلك غادر المكان وعد إلى القطب الجنوبي. تقدم حتى النصف الثاني من المرحلة، وبعد ذلك أطلق سلاحك الجديد على الببغاء ذو السترة الخضراء وتعلق على طرف الشفاط. عليك التقدم إلى أن تصل إلى الضفة الأخرى وحاول تفادي الأعداء. بعد ذلك ستصل إلى منطقة المنصات واحذر أن تسقط في البحر. ثم ستكتشف منطقة تحت الأرض وتبحث فيها عن مذكرة الفايكنج. تفادى أسود البحر قدر المستطاع واستخدم سلاح الفقاعات المذيبة في تذويب الجليد الأزرق فقط، لأن الجليد البنفسجي غير قابل للإذابة. ستعثر مع مرور الوقت على مذكرة فايكنج. بهذه الطريقة سيكون الطريق بينك وبين الكنز قصيرا. عندما تغادر المكان ستفاجأ أن بيت قد قام باختطاف أبناء أخ دونالد وأخذهم كرهينة مقابل مذكرة الفايكنج. يضطر دونالد إلى تسليم المذكرة ويطلق بيت بعد ذلك سراح الأطفال. شيء متوقع، لازم يصير شيء في النهاية يخرب عليك. شاطر. يا لك من شخص ذكي. صح كلامك، أنا ذكي. يقرر دونالد الذهاب إلى مقر بيت من أجل استعادة المذكرة. هذه المرحلة ستكون صعبة عليك إذا كنت تلعبها من أول مرة. ستواجه فيها أعداء بعدد أكبر من المعتاد،
وكما أن هناك منصات تسبب لك الارتباك عندما تحاول القفز عليها، يجب أن تكون حذرا في هذه المنطقة وشديد التركيز. بعد ذلك ستواجه بيت وهو رئيس هذه المرحلة. في الحقيقة هو ليس بذلك الصعوبة على عكس الرؤساء السابقين، فقط عليك العثور على ثغرة لإصابته وستتمكن من هزيمته بسهولة. الرئيس هذا يذكرني بحد، ما يذكركم بدكتور إيجمان من سونيك؟ تقليد واضح. اللعبة بالأصل من تطوير سيجا أيها الأبله. عن أي تقليد تتحدث؟ اللي ما عنده اللعبة ويتفلسف. بت يعلن استسلامه ويسلم لك مذكرة الفايكنج، ومن هنا سوف تبدأ رحلتك الأخيرة من أجل العثور على الكنز، وسوف تنطلق إلى جزيرة الكنز. ها نحن ذا على دروب كنزنا. هذه المرحلة هي المرحلة الأخيرة للعبة. تبدأ في البداية بمنطقة الغابة، واحذر الأفاعي السامة التي تشبه أفعى كا من موكلي. حاول أن تصل إلى داخل المبنى. هذه المنطقة هي الأصعب باللعبة، حيث ستواجه عددا كبيرا من الأفخاخ التي عليك تجاوزها، وعليك أن تحذر التماثيل التي تحمل درعا. مع مرور الوقت ستصل إلى أحد النوافذ. عليك القفز في الهواء إلى أن تلمح منصات مخفية، وعليك أن تكون حذرا جدا في قفزاتك. عندما تصل إلى النافذة المقابلة ستواجه بعد ذلك الرئيس الأخير من اللعبة، وهو الفارس العجوز الذي يحرس الكنز. يجب عليك هزيمته لتكون جديرا بالحصول على الكنز. نحن لا نعرف ماهية شخصية هذا الفارس العجوز سوى أنه يحرس الكنز السري. على أي حال يجب عليك انتظار اللحظة التي يرمي فيها سيفه نحوك وتطلق عليه في هذه اللحظة، وكن حذرا من الحطام الذي يتساقط من الأعلى. قد يكون رئيسا صعبا، لكن المسألة هي مسألة وقت حتى تتمكن من هزيمته. بعد أن تهزمه يخبرك بأنك الشخص الجدير بالحصول على الكنز. سيفتح باب الكنز وسيظهر صندوق ستجد فيه تمثالا حجريا للأميرة. دونالد يصاب بخيبة أمل نظرا أنه مجرد كنز عادي. على قولتهم نصوم ونفطر على بصلة. انت صاج. إياك أن تستمر في مقاطعتي وإلا ستدفع الثمن. قلت تحس بمعاناتي يوم تقاطعني على ثاني مراجعة؟ ها؟ يلا اشربها الحين. لقد غلبني في هذه، يا له من مزعج. يعود دونالد إلى وطنه وصديقته دايزي تنتظر منه الهدية. يظهر دونالد بوجه خائب ويخيب أمل دايزي بنظرها إلى الهدية المنتظرة، إلى أن يتعثر أبناء أخيه ويسقط التمثال ويتحطم، ثم يخرج منه قلادة ثمينة تسقط حول عنق دايزي وتسعد بها وتشكر دونالد. وبهذه الطريقة تنتهي اللعبة بنهاية سعيدة. ما هو الرأي النهائي بخصوص لعبة كواكشوت؟ هي بدون شك لعبة ممتازة وفريدة من نوعها، وهي من أفضل ألعاب جهاز السيجا جينيسيس. لم نجد فيها عيوبا جذرية سوى أن بعض الألغاز قد تكون مبهمة عند البعض، وقد تكون سهلة جدا لدى البعض الآخر، لكننا في النهاية حصلنا على لعبة ممتازة تستحق الشراء. يلا ادفع، أبى أروح الحين. كم سعر اللعبة؟ هذه ب20 سمكة. معدك على 20 سمكة؟ لحظة، أنا خلصت اللعبة، فليش أشتريها أصلا؟ خلاص. شو؟ ماشي. تدري شو، أنا ما أريد اللعبة، خلاص تقدر تشيلها. لا والله، وأنا أكل هالدرب عشان أسلمك اللعبة. الشر مو عليك، الشر عليك إني أعطيتك ويه. ولا أقول؟
تستحق ذلك. شكرا أعزائي المشاهدين على المتابعة، ونراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله. ذرة انتوا تمسخرون؟ في حد يذبح بالذرة؟ سوري. ذرة استغفر الله العظيم. سوري. ما اسوي شيء. اوكي. لا ما نصور خلاص كنسل.